أمي وأخت جوزي هما السبب في إنهم دمروا لي حياتي. أنا اتجوزت وأنا عندي 19 سنة. بعد ما خلصت الثانوية ما دخلتش جامعة، ولما جه جوزي عشان يتقدم لي أهلي وافقوا عليه. كان راجل كويس ومحترم وابن ناس ومتعلم ومعاه شهادة. اتجوزت وقعد معايا كده 3 شهور وبعد كده سافر. هو دايما في سفره يا بينزل أجازة كل سنة يا كل سنتين، مش مهم. المهم إن أنا حملت منه وجبت توأم شهد وريان، مالين عليا حياتي ومش محتاجة حاجة خالص من الدنيا. بلعب معاهم وذاكر لهم ويشتكولي واشتكي لهم. يعني غياب جوزي مش مقصر معايا في أي حاجة بصراحة، الحمد لله على كل شيء. طول ما هو مسافر أنا قاعدة في بيتي وقافلة على نفسي وما بعملش أي حاجة، ويوم مثلا في الأسبوع ولا حاجة بستأذنه واروح أزور أهلي وأقعد مع ماما شوية وبعد كده أروح على طول. حتى ما كنتش ببات عندها، وكانت دايما تقعد تتحايل عليا وتقولي يا بنتي باتي شوية، ارتاحي من خدمة العيال، اقعدي كده فترة كده ونامي براحتك وانا اللي اعمل الاكل واعمل كل حاجة. كنت اقول لها لا يا ماما، انا مش عايزة اتقل عليكي، انا هروح واخد العيال، انا ما بقيتش عارفة انام الا في بيتي وسط عيالي. المهم جوزي جه ميعاد اجازته وقعد معانا. جوزي من النوع اللي بيحب لما الاجازة بتاعته تيجي وينزل ما نخرجش من البيت ابدا، يفضل قاعد معانا، واللي عايز يتفسح هو اللي يفسحه، ولما نعوز نخرج او نروح زيارات نروح معاه. اصل هو احنا بنوحشه دايما، بيبقى عايز نبقى جنبه على طول. عنده حق، ما هو سنة او سنتين كتير برضو. في يوم رحت عند حماتي عشان كانت عزماني على الغدا وجوزي كان معانا، قعدنا واتغدينا وضحكنا وهزرنا. اختي جوزي استأذنت قبل الغدا ب5 دقايق ونزلت وقالت لمامتها ان انا محتاجه يا ماما اروح مشوار ضروري جالي فجأة دلوقتي. شكلها كان مريب بس عادي، يعني براحتها، انا ماليش دعوه. وبعد ما احنا قربنا ننزل حماتي رنت عليها وقالت لها يلا عشان هما نازلين، وجت سلمت علينا واحنا نزلنا. روحت البيت، طبعا جوزي ما خدش باله من اي حاجه، بس انا حسيت ان البيت متبهدل شويه كده ومتكركب، مفيش حاجه في مكانها. مفيش حاجة اتسرقت، بس مفيش حاجة في مكانها. الذهب والفلوس واللاب بتاعي مفتوح، حتى التاب بتاع العيال. يا ترى هي كانت بتعمل ايه؟ انا متأكدة انها سرقت المفتاح من شنطتي وجت هنا. واللي اكد لي الكلام ده بنت الجيران الصغيرة، قالت لي يا طنط عمة شهد وريان كانت موجودة هنا. قلت لها ماشي حبيبتي، بس انا بقى كنت متأكدة انها بتدور ورايا عشان تشوف انا بخون جوزي ولا لا. هي كانت دايما تقول لي هو انت ما بتلعبيش بديلك كده ولا كده؟ يا بنت انا زي اختك، يا بنت قوليلي، ما هو برضو سنة وسنة ونص غياب كتير، مفيش اي حاجة خالص، مفيش اي مشاعر اتحركت لاي حد تاني، قوليلي يا بنت وانا هستر عليكي. وكنت بقول لها لا طبعا، ايه اللي انت بتقوليه ده؟ انا لا يمكن اخون جوزي ابدا، يعني هو متغرب علشان يجيب لنا الاكل والشرب واللبس ويهننا ويخلينا عايشين مبسوطين وانا اخونه؟ استحالة، استغفر الله العظيم. كانت تقول لي انتي واخده بالك الموضوع جد كده ليه يا بنت؟ انا بهزر معاكي، هو انا يعني قصدي خيانه بجد؟ انا قصدي مثلا تكوني بتكلمي حد كده، تبعتي صور كده ولا كده، الحاجات اللي هي الخفيفه دي. انا متاكده انها ما بتعملش كده، انا متاكده انها عايزه توقعني في الكلام، بس على مين؟ انا الحمد لله ما بعملش اي حاجه غلط وماشيه في السليم وربنا هديني. حكيت لمامتي اللي حصل واتضايقت جدا واتعصبت وقالت لي هاتي عيالك وتعالي، انا عايزاكي تقعدي معايا يومين. قلت لها على رايك يا ماما، وخدت العيال فعلا ورحت، وما قلتش لجوزي ان انا هبات لاني عارفه انه مش هيوافق، بس انا قلت احطه قدام الامر الواقع. واتصلت بيه وانا هناك وقلت له بصي يا حبيبي انا تعبانه ومش قادره اروح النهارده، ممكن بس اريح عند ماما النهارده عشان اعصابي تعبانه، وبكره الصبح هاجي على طول. زعق وصمم وقال لي لا انا هاجي اخدك دلوقتي، وانتي لو عايزه تروحي بكره تاني انا هوديكي. قفلت معاه وقلت لماما ان هو مش موافق. راحت متصله بيه وقالت له بصي يا حبيبي بنت تعبانه شويه، خليها تستريح وتنام النهارده، ده هو كلهم 5-6 ساعات هتنامهم وتصحى تجيلك على طول. قال لها لا يا ماما شكرا، انا هاجي اخدها وبكره ان شاء الله الصبح هجيبها لك لو عايزاها تريح معاكي طول اليوم،
بس ما تباتش برا البيت، انا عايز ولادي ومراتي يباتوا في حضني. اخويا اتضايق قوي واتعصب واتصل بيه وزعق له وقال له اختي هتبات هنا يعني هتبات هنا، انت مالكش دعوه بيها. لقيت جوزي بعد ربع ساعه بالظبط بيخبط على باب امي ومتعصب جامد بيقول انا عايز مراتي وعيالي حالا. انا كنت جوه لما سمعت صوت الزعيق، واخويا وجوزي بيتخانقوا مع بعض رحت طالعه على طول. واخويا قال لي لو روحتي مع جوزك ما تجيش البيت ده تاني. ولقيت امي بتقول لي لو خرجتي من هنا لا انت بنتي ولا نعرفك. وجوزي بصلي وقال لي ها هتيجي معايا ولا هتفضلي قاعده مع اهلك؟ قلت له بصي يا حبيبي، انا مش عايزه مشاكل لا معاك ولا معاك، انا عندي حل وسط، انت تاخد العيال يباتوا معاك النهارده وانا هبات عند ماما واجيلك بكره. طبعا جوزي مرضيش بالحل ده وقال لي انا هاخد العيال بس تخليكي هنا وما تجيش لا بكره ولا بعده ولا عايز اشوف وشك خالص. وخد العيال ومشي. انا مش عارفه اعمل ايه، كنت ارضي جوزي ولا ارضي اهلي؟ ما كانش فيها حاجه لو كنت بيت عند ماما اليوم ده، الدنيا ما كانتش هتخرب يعني. وبرضه اهلي ما كانش فيها حاجه لو كنت روحت مع جوزي وجيت قعدت معاهم تاني يوم طول اليوم. بصراحه انا ما كانش عندي اي حل واخترت عشوائي، وبالنسبه لي الحل اللي انا اخترته ده كان حل وسط، بس بالنسبه لجوزي ما كانش حل، ده كان مصيبه وخرب بيت. مفيش حل غير ان انا اروح احكي لجوزي واقول له على الكلام اللي اخته بتقوله لي وانها عايزه توقعني في الغلط. فعلا رحت وقلت له، قال لي يعني انت عايزه تقولي لي ان اختي هي اللي مضايقاكي وهي اللي بتعمل كده؟ المفروض فعلا انت عملتي حاجه كده ولا كده وهم شكوا فيكي يعني مش عايزين يواجهوكي. ما صدقتش ان هو يقول لي كده، وخرجت زعلانه ورحت عند بيت اهلي وكلمت خالي وعمي عشان يتوسطوا لي، وبرضه مفيش فايده. رجوع مش عايز نرجع، واهلي خلاص شبعوا مني. يعني بعد ما بقوا بيحاربوا علشان ابات معاهم يوم، بقوا بيحاربوا عشان انزل اشتغل واصرف على نفسي، وبقيت حمل عليهم. وشوفي يا بنتي جوزك بيجي ازاي ونجيبه، يا بنتي حايل جوزك شوفي بيجي بأنهي طريقة، بالمحايلة ولا بالدلع ولا بالفلوس ولا بالهدايا، شوفي كده وجربي اتلحلحي كده يا حبيبتي، انا مش عايزاكي زي بيت الوقف. قلت لها حاضر يا ماما، عندك حق، انا ما ينفعش ابقى زي بيت الوقف. رحت عند بيت جوزي واستسمحت ان هو يسامحني وقلت له انا مش هعمل كده تاني، وفعلا طردتك من البيت اهون بكتير من طردة اهلي ليا في البيت. عموما انا مش هضايقك تاني، وانا كنت غلطانة لما جيت عليك عشان خاطر اهلي، انا ما كانش ينفع اجي على حد، والحل الوسط كان عندك انت ما كانش عندي انا، سامحني. بصلي كده وما تكلمش وقال لي خش شوف عيالك. دخلت وانا مبسوطة وغيرت هدومي وقعدت معاهم وحضنتهم وبوستهم. وفي اخر الليل الساعة 12 كده جوزي قال لي يلا البسي عشان هننزل لوحدنا ونخرج. قلت له هنسيب العيال؟ قال لي ما هم نايمين اهو. وقمت فعلا ولبست وخرجنا خروجه حلوه قوي ورجعنا البيت. وبصراحه اتعلمت ان الحل الوسط دايما بيبقى عند الاحكم. اتعلمت ان الحل الوسط دايما بيبقى عند الشخص الاكبر والاحكم واللي شايف الموضوع من بره مش من جوه، والمساله مش مساله عنده بس. والحمد لله حياتي مشيت، واخت جوزي ما عدتش بكلمها تاني ابدا. حتى جوزي قلل التعامل معاها شويه، الحمد لله ان هو صدقني وجي وقال لي اصلا اختي كانت برضو مش مظبوطه ايام فتره المراهقه، فعشان كده فاكره الناس كلها وحشه زيها. ما تقوليش الكلام ده لحد، دي برضو عامه العيال ولازم تفضل في نظرهم كويسه. قلت له حاضر، والحمد لله كل حاجه رجعت زي الاول واحسن. ولما جه ميعاد السفر بتاع جوزي ودعته، وزي ما رجعت في الاول قاعده في حالي انا واهلي ومستنياه يرجع بالسلامه.